طيب خير، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. جايين النهارده بقى نتكلم في فيديو جديد عن التارجت اودينس. التارجت اودينس دول الفئة المستهدفة، العملاء المستهدفين. محمد، هالة، ميسرة، انا بتكلم عن شخص بعينه انا مستهدفه. الشخص ده رايح له الحاجة اللي انا بقدمها له. العميل بتاعي، العميل بتاعي انا متارجت واحد معين. التارجت يعني الهدف بتاعي انا حاطط الارو بتاعي على واحد معين عايز اروح له. فبسميه ده التارجت اودينس بتاعي. مثلا ولنفترض على حالة من الحالات الشائعة، واللي هو مثلا على افتراض ان في واحد اسمه محمد. تمام. محمد ده بيلف على بيسكرولنج على الفيسبوك مثلا او على اي موقع من مواقع السوشيال ميديا، وفجأة طلع قدامه البوست بتاعك اللي انت اشتغلت عليه وعملت بوست جامد جدا، بس مش بتارجته. مثلا على سبيل المثال ان انت عامل بوست للميك اب وعرض وخصم خاص 15% على الميك اب النهارده ومش عارف ايه. فالبيج مستهدفه محمد، انت عامل بوست بعيد عن محمد ده على سبيل المثال. انا حاسس ان انا بعدت شويه عن الفكره، بس دلوقتي محمد انا ايه اللي هيهمني بالميك اب ولا اي حاجه، يلا مع السلامه خش على اللي بعده. طيب لو انا مثلا عارف ان محمد ده التارجت بتاعي بتاع البيج، مثلا البيج من تارجتها محمد بيحب يلبس هدوم جديده، والبيج بتاعتنا بتاعت شوزات مثلا، وخلاص يعني انا مثلا عرفت مثلا محمد سنه كذا، رينج السن يعني مش راجل كبير في السن ومش طفل، فهو مثلا شاب. فانا هعمله مثلا ديزاين عصري مثلا على سبيل المثال. محمد مثلا من مصر، فانا هعمل له ديزاين بستايل مصري، لان في فرق طبعا ما بين الستايل المصري والخليجي. كل الناس اللي اشتغلت على الستايل الخليجي عارفه الفرق ما بين ده وبتعرف تفرق ما بينهم. محمد مثلا ايا يكن بقى هبدا احلله. لسه هنتكلم على فكره التحليل ده دلوقتي. فخلاص انا عرفت ان انا هجيب مثلا شوزه فيها ولد علشان محل احذيه رجالي مثلا مش حريمي، فيها الديزاين نفسه فيها تفاصيل قليله بس الشوزه باينه قوي بالماتيريال بتاعتها. وممكن اعمل كفر فيسبوك مثلا او كفر بوست وتحتيه صور للشوزات من فيو قريب وبتاع، عشان ابين له الخامه الحلوه اللي هو اصلا بيدور عليها، فيبدا يتشد للبوست. انا محمد اهو بلف البوست ده فيه شوزات، استنى تعال نبص عليها. فخد الخطوه الاولى ان انت شديت انتباهه في اول 3 ثواني من البوست، وده اللي احنا اتكلمنا فيه قبل كده. فده فكره ان انت ايه متارجت محمد صح وعامل له بوست صح. لكن لو انت مثلا عامل بوست مثلا ولنفترض وداعا للتجاعيد، مش اصلا التارجت اودينس بتاعتك الحقيقيين المفروض كبار سن، انت متارجت مين؟ واحد شاب. فلا، لازم تعرف الاول انت مستهدف مين في الديزاين اللي انت هتشتغل عليه ده. فازاي تعرفهم اصلا؟ يعني دي النقطه الاساسيه عندنا. في ان انت اصلا تحدد هو جنسه ايه، ولد ولا بنت. تعرف اصلا ده شاب راجل ولا بنت شابه بتحب الميك اب مثلا، بتعرف اهتماماته رايحه لفين. تعرف سنه اصلا، احنا قلنا سنه ولا لا مش عارف، اللي هو كبار سن متوسط السن اللي هو الشاب مثلا، ولا طفل اصلا بيدور على اللعب والحاجات دي كلها. تعرف كل ده من العميل في البريف. انت كده كده بتقعد مع العميل كده في مكالمه ظريفه لطيفه، بتقعد تتكلم مع العميل ازيك عامل ايه الاخبار، كلمني عنك اعرف عنه اكتر، اساله. والحلقه دي اتكلمنا فيها اصلا اوريدي، هتلاقوها على اليوتيوب تقدروا تشوفوها يعني. فانا عرفت الحاله الاجتماعيه، جنس السن، المكان هو منين، اهتماماته رايحه لفين، طبقته الاجتماعيه ايه بالظبط. يعني زي مثلا الفرق ما بين الاي كلاس اي وكلاس بي وكلاس سي، انت عرفت طبقته الاجتماعيه لفين. فعلى سبيل المثال الفرق ما بين كلاس اي وكلاس بي، كلاس اي ما بيدوروش على البهرجه بمعنى اصح اللي هي معظم الشعب المصري بيطلبها. كلاس بي بيدوروا على البهرجه والشكل الكتير والكلام ده كله. كلاس ايه بيدور على التفاصيل والتكتشرز والحاجات البسيطه، وديزاين ممكن اصلا تعمله باك جراوند سوليد كلر اساسا، بس تحط له فيجوال مظبوط كده والدنيا هاديه ومباشر. كلاس بي بيحب التفاصيل الكتير وتقعد املا ديزاين كتابه، املاه حرفيا. تلاقي برضو شغل مدرسين، تلاقي شغل مش عارف مين، هتلاقيه بيقول لك املا لي التصميم، عايز احس كده ان هو مش فاضي. انت فاهم؟ ما تسيبليش حته الا لو انت حاطط لي فيها حاجه مثلا. فانت دلوقتي عرفت تفرق ما بين هو اصلا ده كلاس ايه ولا بي. اسال العميل بتاعك. ما عرفتش تسال العميل بتاعك، عندك فرصه تانية ان انت تساله اصلا عن المنافسين بتوعه. طب ايه الفكره في ان انا اساله عن المنافسين بتوعه؟ ان المنافسين ده واحد من نفس مستواه، لازم طبعا يكون من نفس مستواه، نركز في نقطه زي دي.
واحد من نفس مستواه عنده نفس التارجت اودينس بتوعه، تبدا تبص هو اصلا شغال على ايه، هو مستهدف مين، هو عامل التصميم شكله ايه، تبدا تحلل وتعمل انسبيريشن. وده اصلا من غير ما تحدد يعني جزئيه التارجت اودينس مش بس انت بتشوفها عن طريق المنافسين، لا ده انت بتعمل انسبيريشن من عند التارجت اودينس، بتعمل انت بتاخد لك لفه كده جوله محترمه، تشوف الستايل بتاع شغلانه ديت عامه، لو مثلا هو بتاع محل احذيه، لو هو عياده، تشوف الستايل هم ماشيين بيه ماشي ازاي في السوق اصلا، عشان تعرف تعمل حاجه نفس نظام اليو اي يو اكس، اللي هو واحد يشوفها انا مرتاح ليها وعارف ان دي تبع كذا، فابقى مهيئ الزبون اللي هيشوف البوست بتاعك على السوشيال ميديا ان هو اول ما هيبص على البوست يجي رايح على ايه، على البيج ديت، او يبدا يعرف البوست ده مثلا بتاع عياده. فهو اهتماماته من اهتمامات العياده طبعا جزئيه ان هو يتارجت اصلا الشخص نفسه دي لحد تاني مش الديزاينر. احنا بنتكلم دلوقتي على التصميم نفسه، ان انت متارجت برضو الشخص نفسه في التصميم. فهنا عرفنا تمام. فانت تقدر تسال العميل بتاعك وتاخد انسبيريشن محترمه. تقدر تعمل ايه تاني؟ تقدر تحدد التارجت الاودينس بتوعك بشكل مظبوط عن طريق المنافس بتاع العميل نفسه. تمام. طيب ايه اللي هيترتب على ان انت حددت صح الشخص المتارجت ده؟ انا متارجت محمد، ايه اللي هيترتب لما فعلا البوست ده يطلع لمحمد؟ اول حاجه ان انا بنيت اصلا اوريدي العلامه التجاريه او الهويه البصريه بتاعه العميل اللي انا شغال له عند الكلاينت بتاعه او عند الزبون بتاعه، خلينا نقول الزبون ده نحتفظ بيه زي السباكه كده. انا بنيت ان الزبون ده هيبدا يشوف ايه البوست بتاعك، فشاف الوان العميل، شاف الستايل بتاع العميل، الشيبات بتاعته مش عارف ايه، اتحفظ هنا والمده مؤقته. هيشوف واحد تاني بعدين هيتحفظ هنا والمده اطول شويه، هيشوفها مره في الثانيه في الثالثه هيبدا يحفظ الايدنتي بتاعت العميل. فاول ما هيشوفها لا ده العميل الفلاني، خلاص هو ارتبط معايا ارتباط ذهني. ويا سلام لو اشترى من عنده حاجه وحب الشغل معايا، فهيبدا بقى ايه، تقوي الرابطه ما بين الزبون والكلاينت بتاعك. خلاص حلو جدا. بعد ما تقوي الرابطه وفعلا البوست يحقق نتائج عشان انت اوريدي استهدفت شخص صح وعملت تصميم على الصح ومظبوط، ايه اللي هيحصل؟ العميل ده هيكسب زباين. احنا خلاص احنا اتفقنا ان هم زباين، فهو كسب الزباين، فهو حب شغلك. انت فاهم؟ انت حققت له ارباح. انت دلوقتي مش بتعمل حاجه شكلها حلو، انت حققت له نتائج على ارض الواقع. فنتيجه لذلك والله يا ميسره انا عايزك تشتغلي تاني، والله يا برسون انا عايزك تشتغل لي تاني، لا انت شغال معايا على طول. فانت ضميت العميل بتاعك ده اللي انت عرفت التارجت الاودينس بتاعك مظبوط لقاعده العملاء او الكلاينت بيزك بتاعتك، اللي هي اصلا خلاص بقى شغال معاك بشكل دوري وبشكل دائم وبيطلب منك على طول وبيدخلك مصدر دخل يعتبر ثابت. تمام. بعد ما يطلب تاني هيتحول العميل عندك في قاعده العملاء، بعد كده هيجيب لك عملاء تانيين. ازاي؟ عندك فكره ان انت خلاص احنا طلعنا شويه من التارجت اودينس، رحنا بقى للعميل اللي احنا عرفنا نشتغل له صح. ممكن تطلب منه ان هو ينزل لك بوست، ينزل لك ستوري عنده على الواتساب، والله الديزاينر ده شاطر جدا انا اشتغلت معاه وحابب ان انتوا تشتغلوا معاه، جربوه يا جماعه ده جميل جدا، ووريهم شغلك. ممكن يجي لك عميل على الاقل من عند العميل ده، والعميل ده هتشتغل له صح والتارجت الاودينس صح، فيجيب لك عميل ثالث، وهكذا هتلاقي نفسك بتكبر وقاعده العملاء اللي عندك بتكبر جدا. بلس ان انت اشتغلت لهم كلهم، فانت عندك شغل عايز ينزل على البيهنس يا كبير، فهتنزل بروجكت محترم هيجيب لك عملاء جداد هيشوفوا شغلك هيحبوه. ويا سلام لو بينت للعميل لما يجي يتكلم معاك ان والله شغلي مش بس شكله حلو، انا شغلي بيحقق نتائج على ارض الواقع، لان انا بشتغل معاك مثلا مهتم شويه بالتسويق مثلا، فاحنا بنحاول نربط ما بين الحاجتين مع بعض. فدي النتائج الايجابيه اللي هي الواضحه والظاهره، ويمكن تلاقوا نتائج اكتر من كده بكتير لمجرد ان انت عرفت التارجت الاودينس صح. طب على النقيض بقى، لو انت مثلا ما تارجتش الاودينس صح، اولا محمد لما يجي يشوف البوست بتاعك هيجي لافف، ريتش واقع اصلا صباح الفل. حتى لو ضغطت اعلان مول هتلاقي فلوس الراجل راحت، وشغلك راح كديزاينر، وشغل الكونتنت كريتور راح ككونتنت كريتور، واحد قاعد يدور وطلع عين اهله في الموضوع، فلوس التمويل راحت على الارض، كل ده على الفاضي. دي اول نقطه. خسرت العميل لانه مش هيشتغل معاك تاني ان انت بتعمل تصميمات حتى لو شكلها حلو. طب انا استفدت ايه؟ ما انا بعمل تصميم بنزله، لا انا اصلا ممكن يسيب شغلانه التصميم خالص ما اشتغلش مع ديزاينر تاني.
يعني دي نقطه منتهيه. فانت خسرت العميل، خسرت الشغلانه، وهتلاقي نفسك تندسل لحد ما تلاقي نفسك قاعد في البيت ما انتش لاقي شغل، يا اما هتشتغل مع شركه تلاقي حد بيقعد يعدل عليك وانت هتبقى مش فاهم اي حاجه، وهتلاقي نفسك بتضيع وقت على الفاضي. فبس ده كان ملخص التارجت اودينس، حاولت الخصه لكم بشكل سريع كده الحمد لله. اتمنى يكون واصل، ويعني اتمنى نشوف تعليقاتكم هنا دلوقتي يا شباب. لو حد عنده اي سؤال او اي حاجه يقدر يسيبها لي هنا في الكومنتس. يبقى خدها خطوه ثابته كده، يعني تارجت الاودينس صح، هتبني له علامه تجاريه للكلاينت بتاعك، هتكسبه، هيكسبك عملاء جداد، العملاء الجداد دول هيكسبوك عملاء جداد، بلس ان انت البروجكت اللي انت عملته ده هيكسبك عملاء جداد عشان انت هتنزله على البورتفوليو بتاعك. فانت كده على الصح ومظبوط، وديزاينر صح الصح، والراجل ده صح الصح. لا الشرح كان حلو فمركزين بس. طيب كويس، حلو جدا. انا خلصت شرح، لو حد عنده اي سؤال يقدر يكتبه في الكومنتس. ازيك يا عبد القادر؟ زي الفل يا سلمان حبيبي صديق. هلا سيد، الديزاينر اللي بيتعامل مع ليفل او كلاس A بيقابل مشاكل لو جه بعد فترة يشتغل على فئة اقل. لا، ما هو الفكرة ان الديزاينر المفروض قبل ما يشتغل بيكون محدد ده كلاس A ولا B، وبيبدأ يعمل انسبيريشن. فانا مثلا اشتغلت فترة، انا كأحمد على المستوى الشخصي اشتغلت فترة طويلة جدا على كلاس C و B. تمام. لسه فين من قريب بدأت ادخل على A، او مش من قريب قوي بصراحة، من فترة كده، من حوالي اقل من سنة يعني، بدات ادخل على ايه، فبدات اعمل انسبيريشن، بدات اشتغل اكتر، ادخل ايدي. بس انا ما يمنعش ان انا لو دخلت على بي تاني، فانا اوريدي اشتغلت الشغل بتاعهم وانا حافظه اصلا الشغل بتاعهم. فكده كده انا داخل على الكلاينت ده، اعرف الاول الزبون بتاعه اللي احنا لسه قايلين لفظ الزبون ده جديد، الزبون بتاعه ده نظامه ايه، تارجت اودينس بتوعه اللي هم الزباين نظامهم ايه، عمرهم، سنهم، عمرهم هو سنهم. طيب عمرهم، المنطقه اللي هم فيها، مصر ولا بره مصر، لو جوه مصر من القاهره ولا اسكندريه ولا عزبة سعد ولا الدنيا فين، لو مثلا ممكن يكون اهتماماتهم رايحه لفين، هم كلاس A ولا B اصلا، ولا الدنيا ماشيه معاهم ازاي، وما الى ذلك. فانت المفروض اصلا من اول ميتنج مع العميل نفسه بتحددي التارجت اودينس بتوعك من ضمن الاسئله اللي انت تساليها، واحنا عاملين هلا حلقه بالموضوع ده ممكن تشوفيها على اليوتيوب. احمد عزيز، ازاي تارجت العميل اللي بيدفع فلوس كتير؟ تارجت السعوديه صح. تارجت السعوديه والحتت دي، تعرف اي حاجه خليج دوس معاهم ان شاء الله. ويا ريت نركز يا جماعه ان الناس دي بتستغل الديزاينر المصري لانهم عارفين سعر السوق المصري، فما تخليهوش يسمع تسمع. هو هتلاقيه بيفاصل معاك، يا عم انت معاك فلوس، هو جاي لك عشان يفاصل اساسا، لا مؤاخذه، هو جاي لك عشان يفاصل معاك، فما تديلوش الفرصه لده. سعرك انت تكون محدده، داخل بقلب جامد، والله انا سعري كذا، عايزني تمام، مش عايزني نشوف حد تاني. واصلا المفروض الكل يكون محدد سعره يعني. فازاي تتارجت عميل بيدفع فلوس كتير؟ تارجت السعوديه. تارجت المناطق الصح، ان انت تعمل اصلا بروجكت ليهم. يعني خلينا خلاص، انا بقول لك تارجت السعوديه، فكره مش بهزر، بتكلم جد. تارجت دول الخليج، فانت محتاج حد من دول الخليج يجي لك، هتحتاج تعمل ايه؟ اعمل لهم بروجكت. انا واحد جاي عايز ديزاينر، هشوف مين اللي عمل الشغل اللي انا عاوزه وادخل اكلمه. فانا داخل عندك لقيتك عامل شغل محل بسمتي وحاجات غريبه كده، فاللي هو مش ده اللي انا عاوزه، خلاص يلا مع السلامه نشوف غيره. ميسره عامله حاجات في النص ممكن يجي منها، طب خلينا نشوف حد تاني، هي معايا ميسره. برسوم، لا ده عامل شغل خليجي مثلا بروجكتين 3 على البيهنس بتاعه، وبصراحه هو الشغل ده اللي انا عاوزه، اخش البرسوم نشوفه سعره ايه، ونشوف ميسره. بس برسوم انا كده كده واثق ان هو هيطلع لي الحاجه اللي انا عايزها، فممكن اروح اكتر لبرسوم. بس ميسره معايا، بس ميسره عملت ايه، عملت حاجه في النص او حاجتين. فانت المفروض انك تعمل بروجكت اصلا خليجي وتنزله عندك على البيهنس، تكون اصلا عامل برضو انسبيريشن وقعدت تدرس التارجت اودينس بتوعك، وتبدا تاخد مثلا على سبيل المثال البيج، تعمل لها ديزاينات زي ما احنا قايلين من الاول، وتنزلها عندك على البيهنس، وتقدم على بروجكتات اصلا خليجيه. وهتلاقي على فكره الشغل الخليجي مطلوب جدا من المصريين عشان خاطر يعرفوا السوق المصري اسعاره ماشيه ازاي. انا اسمي طلع في التلفزيون. حبيبي يا رسوم، اهلا بيك في اي وقت. طيب بقول لك ايه رايك لو تارجتنا اجانب، هيكون البروسيس ازاي؟ ذا سيم ثينج، انت بتعمل برضو نفس النظام انسبيريشن، تبدا تشوف اصلا الشغل الاجنبي ماشي ازاي، تشوف البراندز الكبيره عندهم عشان تعمل لهم حاجه يعني تكون معروفه نوعا ما، عشان اللي يشوفها يقول والله انا عايز حاجه زي كده. دي اول حاجه. فانت عرفت التارجت اودينس بتوعك،
من خلال ان انت مثلا اقل تقدير خالص انت هتكتب انجلش مش عربي، اقل تقدير خالص هتشوف الستايلز اللي هم ماشيين بيها، هل بيشتغلوا اكتر مانيبيوليشن ولا بيشتغلوا اكتر ستايل ماشي ازاي، تبدا تعمل ستايل برضو مناسب للستايل بتاعهم. متارجت اجانب وهكذا. انت هتمشي نفس البروسيس اللي انت بتعمل بيها الديزاين العادي بس مع الاجانب، تبدا تشوف شغلهم، تبدا تشوف بيركزوا على ايه، بتبدا تشوف الستايل اللي هم بيحبوا او الترندي اكتر عندهم دلوقتي ماشي ازاي، وتبدا تعمل حاجه زيها وتنزلها برضو وتبعت لهم. يعني برضو جزئيه ان انت تبعت لهم، حاول تشوف جروبز مثلا تكون بره، وخاصه مواقع الفريلانس هتلاقي عليها حاجات كتير جدا. يعني مواقع الفريلانس ممكن اصلا اوريدي لو انت باني بورتفوليو حلو فهتلاقي شغل اجانب كتير. طيب انا بس في نقطه هي بره الموضوع شويه بس حابب ان انا اكد عليها للناس الاكتر اللي على اليوتيوب، ان المقاطعه لسه ما انتهتش، ويا ريت تحافظ على الموضوع. لسه الناس هناك بتتاذي، ويعني اتمنى ان شاء الله ما تكونش نخيت بمعنى صح. حاول تحول الموضوع من مقاطعه او من مجرد كلمه مقاطعه لكره بس يعني. تمام. حد عنده اي سؤال؟ مشكلتي الاسئله بتيجي بعد ما نخلص، مش عارف ليه دماغي ما بتجيبش الاسئله دلوقتي. يا عم في اي وقت عادي هتلاقيني موجود على السيرفر، وبرضه الناس اللي موجوده على اليوتيوب تقدروا تدخلوا معانا على الديسكورد، هتلاقي اللينك تحت في الديسكربشن، والتليجرام بيوصل عليه اخر الاخبار. واشوفكم على خير ان شاء الله في استشاره تصميمات يوم الجمعه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.